بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سعادة محافظ محافظة قريص الأستاذ سلطان بن ناصر بن معمر، سعادة مدير مركز التنمية الاجتماعية بوادي فاطمة الأستاذ حسين بن عبد الرحيم قدير، سعادة مدير شرطة محافظة قريص الأستاذ العقيد منيع العتيبي، أصحاب الفضيلة والسعادة، حضورنا الكرام، أبناءنا المتفوقون، أولياء أمورهم، حفلنا الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب بالجميع، أهلا وسهلا وحياكم الله في ليلة من ليالي العمل الاجتماعي. أيها الكرام، إن لجنة التنمية الاجتماعية الأهلية بوادي ستارة لجنة فتية قد اختطت المجد عنوانا لها منذ تاريخ تأسيسها عام 1425 للهجرة على يد رائد العمل الاجتماعي والتطوعي في وادي ستارة الشيخ رجا الله بن سلطان السلمي وأعوانه الكرام الذين كان لهم الفضل بعد الله في تأسيس هذه اللجنة. وقد تعاقب على عضوية مجلس إدارتها نخبة من الفضلاء على مدى 10 سنوات ماضية، وفي هذا العام انضم إلى عضويتها كوكبة من أبناء هذا الوادي ضحوا وبذلوا الكثير من الجهد والوقت، وقد شرفت بالعمل معهم أيما شرف. أسأل الله جل وعلا أن يجزيهم خير الجزاء. إن العمل في لجنة التنمية الاجتماعية يسير بمنظومة متكاملة تهدف إلى تنمية المجتمع المحلي بكافة شرائحه، صغارا وكبارا، رجالا ونساء. ولهذا كما رأيتم في العرض المرئي السابق تم تقديم حزمة من البرامج المتنوعة خلال الفترة الماضية من هذا العام، فملتقى للشباب، ثم مهرجان للطفل، ثم برنامج لتعزيز الأمن الفكري، ودورة للأمهات في المنهج النبوي في التربية، وبرنامج في اختيار القدوة الصالحة، ونادي للطفولة، وبين هذا وذاك ديوانية اجتماعية تعمل على مدى أيام الأسبوع، وروضة للأطفال ينهلون منها تربية وتعليما، ومركز للنشاط يمارس فيه الشباب هواياتهم، بالإضافة إلى مشاركات في مناسبات وطنية وأخرى اجتماعية على مدى العام. ونحسب أننا في مجلس الإدارة قد استفرغنا وسعنا وقد اجتهدنا، ولا يلام المرء بعد اجتهاده. وها نحن الليلة في محفل النجاح والتفوق، محفل يكرم فيه أصحاب التفوق والتميز. وأختصر الكلام في 3 رسائل أوجهها. الرسالة الأولى إلى المحتفى بهم من المتفوقين والمتميزين، أقول لهم إن التفوق قيمة عالية تسعى لها النفوس السامية ويطلبها أصحاب الطموحات العالية، والطريق إلى القمة يتطلب جدا واجتهادا وتعبا، ولكن تكون عاقبة ذلك راحة وتميزا وتقدما. والمتفوق متطلع إلى الأمام دوما، فاحرص أن تكون في العام القادم في مركز أفضل من مركزك في هذا العام. والرسالة الثانية أوجهها إلى أولياء أمور المتفوقين، أقول لهم إن تفوق وتميز أبنائكم هو أمر مشرف ومشجع لكم، فأكملوا مسيرة هذا التميز بالاهتمام المتواصل والمتابعة المستمرة، رزقكم الله برهم وصلاحهم. والرسالة الثالثة أوجهها إلى مشايخ وأعيان وادي ستارة، أقول فيها
إن دوركم في الاهتمام بهذه الشريحة، شريحة المتفوقين، دور كبير. بحسب مكانتكم يكون الواجب عليكم. لجنة التنمية تعمل بتنظيمات إدارية واعتمادات مالية لا تستطيع أن تتجاوزها، ولكنها ترحب بكل تعاون معكم. نتطلع إلى مشاركة مجتمعية أنتم قادتها، الكل بما يستطيع، صاحب المال بماله، صاحب الجاه بجاهه، وصاحب الإعلام بإعلامه. ونطمح أن يكون هذا المحفل في العام القادم مهرجانا عاما أنتم ترعونه وتدعمونه، فثمرات التفوق تعود على قبائلكم بالخير وتعدكم بمستقبل مشرق بإذن الله. أختم بوقفة شكر، فالشكر أولا لله عز وجل، هو الذي وفق وسدد، والشكر لسعادة المحافظ الذي شرفنا في هذه الليلة، وشكر لسعادة الأستاذ حسين بن عبد الرحيم قدير الذي حقيقة وجدنا منه كل دعم ومساندة ومساعدة في عمل اللجنة. والشكر موصول للأستاذ أحمد بن دخيل الله الحازمي مشرف اللجنة الذي نعده حقيقة واحدا منا. أسأل الله جل وعلا أن يوفق الجهود وأن يسدد الخطى وأن يجعل الأقوال والأعمال خالصة لوجهه الكريم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.